اكيد على الطاير. الفقرة هذه كما قلت نعرضوا فيها مجموعة من الصور. باش نبداو بسي توفيق زعبوب، الصورة هذه ليك، تفضل سي توفيق. ريبيري. ريبيري ظهر لي جا l'Étoile في période تاع عمر سويح وما قبلوش، صحيح ولا؟ جا. غريبه. انا ريبيري باش نحكي لك، انا حتى جا للنجم الساحلي، ولكن وقت اللي زاد في جمعيته ما عندوش كان بولون سور مير وقتها. بولون سور مير. مارسيل قبل. انا كيفاش كان ياخذ في مصروفه من عند مدرب كبير كان يدرب في الصغار، وهو اللي معناها يشجعه. بعد كي جا المارسيل قالوا باش ناخذوا ريبيري، معناها قصير في القامة وذميم كيما احنا نقولوا بالتونسي. سامحني سي توفيق، اما احنا ما نعرفوش نختاروا. ها؟ العين. شنو العين؟ العين. لا، احنا نحكموا بالعين، احنا المظاهر خداعة في تونس، نحكموا كان بالعين. اذا ناس فنيين ومختصين غير قادرين انه يميزوا بين اللاعب واللاعب المتواضع واللاعب الكبير. لا، في وقت اللي في عمره. يا خيبة المسعى. شوف، ولا واحد كان يتصور انه ريبيري مش يوصل مستوى. حتى ميسي ما كانوش يتصوروا مش يوصل هكا. ولكن العين وقت الانسان في ال choix يكون عنده عين تاع خبير. شفنا انا نتذكر مثلا بحسونا تنقزلي في النجم الساحلي كانت عنده عين ما تخيبش، معناها على 10 يغلط في واحد. وهيك علاش معناها خلق جيل وجيال في النجم الساحلي من سنوات. خسارة ما قعدش. Bon، خسارة un passage. ولا راهو صفقات ولا لا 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 لا. تقول كيما جيرسون سيلفا معناتها، ولا صار كيما جيرسون سيلفا معناتها. لا لا، راهو ضاع في تونس انه برشا ملاعبين جاو كبار. جاو فما برشا ملاعبين ما نجموش في تونس، c'est vrai صراحه. الصورة المولى الزميلي عادل وليد، حضر روحك. سليم الرياحي. سليم الرياحي اكيد هو رئيس النادي الافريقي ورئيس حزب ايضا، رغبته اكيد باش تكون كبيرة باش ينجح في اثنين، لكن النادي الافريقي راهو وراها جمهور كبير، النادي الافريقي راهو مسؤولية، وان شاء الله تخدم النادي الافريقي بصدق كما يتمناه يكون جمهور النادي الافريقي، لانه صراحة المشاكل اللي قاعدة صايرة الان ما تشرفش النادي الافريقي، ومش باش تشرف اكيد سليم الرياحي. لابد على الاقل كان باش تخرج بعد عام ولا عامين تخلي trace وتخلي ذكرى طيبة، ولما لا تخلي تتويجات لجمهور متعطش الالقاب. نفير المتر توا ختامه مسكين قعدت كده، انا ما عنديش عطايا كده تشوف ربي يستر، تشوف نعرف نعمل محجوب قال لك حطايا الحضري لي به متر التصوير هذه رود كرول. مسلسل هذا. به مسلسل بين العصفور قدك بين التراجي ولا CSS. شوف صفاقس قال لك ناصر بدي قال لك لا، ما خلى الباب مفتوح النصر. شوف اليوم كرول بين النادي الصفاقسي والترجي والافريقي كذلك، خلينا نقولها بكل صراحة، لانه حتى النادي الافريقي تخلى على الخط صحيح، وفما اتصالات وكرون تقابل مع بعض المسؤولين الكبار في النادي الصفاقسي في النادي الافريقي، تقابل مع سليم الرياحي، تقابل مع سليم الرياحي. وكرول الان لكن هناك من يتحدث على انها مناوره بالنسبة لوكيل اعمال اللاعب. شوف المشكل في كرول حتى يقع تحويل وجهته. المشكل في كرول اللي وكيل اعماله يلعب على برشا وجهات ويصرح في برشا تصريحات مضاربة، ولكن اليوم النجم الاكلوني كرول باش يدرب في تونس. باش يدرب في تونس اكيد، باش يدرب في تونس اكيد. وبعد ما تكمل الفترة الاولى نتاع الذهاب كرول اللي نجم ناكدوه في المنبر هذا اقرب équipe باش يدرب في تونس. اقرب équipe. شوف اقرب جمعية هي الترجي التونسي، نقولها بكل صراحة. واضح. هذه.